بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين قناة إيهاب سمارت الكمبيوتر للبرامج والشروحات. في الفيديو ده هنستعرض مع بعض برنامج مشغل وسائط MP3 أو MP4 اسمه ECG بلاير. بس بيتميز هذا البرنامج بمؤثرات صوتية زي الإيكولايزر اللي انت من خلالها بتستطيع ان انت تسمع او الايكو، خاصية الايكو المشهورة اللي هي صدى الصوت. ازاي تدخل صدى الصوت على مقطع صوتي MP3 او MP4. طبعا في برامج اخرى طبعا متخصصة في اضافة المؤثرات الصوتية سواء ايكولايزر او الايكو. انما البرنامج ده تلقائي بحيث ان انت لما بتشغل اي حاجة عندك MP3 او MP4 عادية ما فيهاش ايكو، بتقدر من خلال الاعدادات بتاعته ان انت تغير الصوت ويبقى فيه ايكو، وطبعا ظبط في الاكولايزر بتاعه. ده اللي هنشوفه مع البرنامج اي سي جي بلاير. هو متوفر البرنامج على مايكروسوفت اي بي بي اللي هي مخزن ال- البرامج في مايكروسوفت. فلو جينا هنا كتبنا، طبعا انا محمل البرنامج قبل كده، هنكتب ان هو اي سي جي بلاير. هيظهر معانا على طول البرنامج، بنضغط عليه كده زي ما حضراتكم شايفين. بيجي لنا طبعا صفحة شكل البرنامج والأيقونة بتاعته. بنضغط طبعا بعد ما بنحمله، بيبقى موجود معانا في البرامج اللي هي بتظهر هنا في قائمة ابدأ. طبعا من خلال الفيديو اللي انت هتفتحه او الام بي 3. طبعا احنا عارفين ان الام بي 3 بيبقى خاص بالموسيقى او الحاجات اللي هي بتبقى ام بي 3 ما فيهاش فيديو. اما الام بي 4 بيبقى مشغل ام بي 3 وام بي 4 في نفس الوقت، يعني بيشغل موسيقى وفيديو. فلو جينا هنا مثلا للفيديو دون، طبعا انا هسمعكم الصوت بتاعه الاول بواسطة برنامج اول بلاير بدون مؤثرات صوتية. لو جينا سمعنا هنا، بسم الله الرحمن الرحيم أفمن يعلم أنما أنزل إليه صدق الله العلي العظيم. زي ما حضراتكم شايفين سمعنا التلاوة القرآنية المباركة. الصوت فيها عادي، ما فيهوش ايكو وما فيهوش ايكولايزر. طيب ده شغلناه ببرنامج اول بلاير، شغلناه بالبرنامج اي سي جي بلاير، وهنشوف الفرق. تيجي هنا عند قائمة كليك يمين، وبنيجي هنا عند اوبن ويز، وهنقف هنا بالسهم كده ونتجه الى اي سي جي بلاير. لحظات ويفتح معانا. دي واجهة البرنامج اول لما بيجي بيشتغل. طبعا اعدادات البرنامج طبعا هنا لو فتحنا من دي كده هتلاحظ هنا في اعدادات الفيكسد مين بانل مود. لو انت برايمري بوتن، لو عايز الزراير الاوليه تظهر هنا في البرنامج بتعلم بتفتح طبعا تنشيط المفتاح دون. كليك توب انفورميشن بار هيد، لو انت عايز التايتل بار يختفي او لما تضغط عليه تيجي عليه هوفر ممكن تعلم هنا عليه. هنا اللايت سيمز، لو عايز الشكل او السيمز بتاع البرنامج يبقى فاتح او غامق بتعلم هنا برضك. هنا never try to fit the windows size to the video size، لو انت عايز تعمل fit للويندوز يعني تبقى بعرض الشاشة او بملء الشاشة او اختصار لها في حجم الفيديو اليوتيوب. برضك من طريق العلامة اللي بتظهر هنا انت تعلم هنا. هنا enable mini system overlays in full screen mode، يفضل محتفظ بالمعدل او الريت بتاعه في الشاشة عند الفول سكرين. always auto head panel when playing، لو انت عايز بعد 3 ثواني يختفي التايتل البار اللي تحت بتعلم هنا.
طبعا الاعدادات زي ما حضراتكم شايفينها اعدادات كتير فيها، انت ممكن تقراها وتفهم هي ايه المقصود بيها، وتعلم على الحاجات اللي انت عايزها، والحاجات اللي انت مش عايزها تسيبها زي ما هي. احنا اللي يهمنا هنا خاصة اعدادات الصوت اللي هنشوف تأثيرها على الفيديو اللي احنا بنشغله، ونشوف موضوع الايكو هيبقى موجود ازاي. فبتيجوا هنا حضراتكم تشوفوا في سهم احمر هنا كده، لو ضغطنا عليه كده بيطلع لك تايتل بار فوق. طبعا في زي ما احنا قلنا السهم دون لو انت عايز تكبر حجم الشاشة كده، لو عايز ترجعها للريت اللي هو زي اليوتيوب او شاشة صغيرة بيرجع تاني زي ما هي كده. طبعا في خاصية السناب، سناب هوت، لو انت عايز تاخد لقطة من الشاشة عن طريق الكاميرا رمز الكاميرا. فلو ضغطنا هنا كده مثلا هيجي لك رسالة تقول له اوكي. طبعا في عداد بيظهر هنا فوق بيعد لغاية ما الصورة بتكتمل، وبياخد لك سناب هوت من الصورة. طبعا بيبقى لها مجلد بتحفظ فيه اوتوماتيك. فلو رحنا هنا للسناب، الصور اللي هي السناب بتفتح هنا مجلد البيكتشر، ومن مجلد البيكتشر بتيجي هنا للسناب. هنلاحظ هنا ان هو خد فعلا صورة هي من الفيديو، عملها لك سناب. تفتحها طبعا ببرنامج مخصص للصور، او ببرنامج الصور اللي بينزل مع ويندوز 11 على الويندوز. فهنا الصورة هي اللي هي واجهة الفيديو، عمل لها السناب. دي ميزة برضك من مميزات هذا البرنامج. لو جينا بعد كده نشوف بقية الإعدادات. الصوت اهو ده الايديو افكتس، تأثيرات الصوت أو التأثيرات الصوتية. لو فتحناها هنا هنيجي نبص هنا ايديو افكتس اللي هو مؤثرات الصوت. هنا هنلاقي الزرار ده مغلق. لو فتحناه ده هنبدأ دلوقتي نعمل هنا اهو، بيجي هنا الزرار دون بيبقى مقفول كده، ده الايكو. لو انت عايز تعمل صدى صوت للمشغل اللي انت بتشغله او الفيديو اللي انت بتشغله، فبنفتح الزرار دون بننشطه. هنا الريفيرب، ده برضك اعدادات في خاصة الريفيرب، عمل مؤثرات للصوت، مؤثرات خلفية للصوت. وهنا الليميتر اللي هو المعدل بتاع التوازن بتاع اعدادات الصوت. طبعا عندنا هنا لو نزلنا بالسهم تحت كده هتلاقي طبعا هنا في مؤشرات ممكن بتعلي منها وبتنقص برضك حجم الصوت او كده. فلو احنا دلوقتي جينا شغلنا بعد ما عملنا تأثيرات الايكو على الصوت، هنيجي نشغل كده ونشوف. ترجع بقى للسهم ده كده ونيجي نشغل بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا زي ما حضراتكم شايفين اعزائي المشاهدين الايكو ظهر واضح في الصوت. ده طبعا ميزة. مش هتحتاج طبعا ان انت تجيب برنامج خارجي او اي برنامج متخصص عشان يعمل لك ايكو في الصوت. اي موسيقى او اي قرآن بتسمعه، عايز تسمعه بصيغة الاتش كي او الجودة الفائقة للصوت، مزودة بالايكولايزر او بالايكو. البرنامج ده بيغنيك عن استخدام برامج اخرى. وزي ما قلت لحضراتكم ان هو متوفر على مايكروسوفت اي بي بي، مخزن مايكروسوفت للبرامج. ده كل حاجة خاصة بشرح البرنامج اي سي جي بلاير. طبعا اتمنى ان الشرح يكون سهل وبسيط. واذا عجبكم الفيديو ما تنسوش طبعا تعملوا لايك وسبسكرايب في القناة وتشير حتى يصل لعدد كبير من المستخدمين. والى اللقاء ان شاء الله في حلقات اخرى قادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.